مرحبا اصدقائي. اليوم راح اصور لكم ان شاء الله سوق الجمعة اللي بالمانيا. طبعا هنا عندنا سوق احنا بالمانيا، وهذا السوق تلتقي به الصربيين والعرب والاجانب، يعني هواي شخصيات هواي ناس تجي من كل المناطق، فيلتقون به ويبيعون الشغلات مستعملة، يبيعون شغلات انتيكه، يبيعون شغلات جديدة اشكال. فانا اليوم حبيت اروح اصور لكم اياه ان شاء الله، وراح تشوفون الفيديو، خليكم مكملين ويانا. واريد انبهكم على شغله، اني هذه الفيديوهات اسمها فلوجات، يعني مرات انشر فلوجات على شغلات متنوعة بالمانيا مثل هذا وغيره، ومرات انشر على الهجرة شلون هاجرت لالمانيا. فخليكم ويانا وان شاء الله راح تتونسون بالفيديو مالتي. Übergang zur U-Bahn-Linie 6. Nächste Station Südkreuz. Übergang zu den S-Bahn-Linien 2, 5. هاي اصدقائي وصلنا السوق، راح اصور لكم اياه ان شاء الله، يعني شنو الموجود به هذا السوق. مثل ما تشوفوا انا راح ابدي اصور وما راح اطلع وجهي، راح اطلع بس السوق وشنو اللي بيه. تمام اصدقائي، خليكم ويانا. تطبخ. اصدقائي وحبايبي، طبعا نسيت انهي الفيديو والدنيا صارت الليل، رجعنا للبيت قبل شوية. طبعا حبايبي اذا عجبكم الفيديو شوية كان طويل، بس اذا عجبكم علقوا لي، قولوا لي حتى اسوي لكم مثل هاي الفيديوهات، انشر لكم شنو الشيء الحلو اللي بالمانيا اللي عندنا، مثل هذا سوق الجمعة.